رسالة صغيرة من شخص مسيحي لكل المسيحيين. بالنسبة لل DJ، sorry ما فيني سميه أنا كاهن، يلي صار مرق، عمل اللي عنده يلي عليه، قبض هالمصريات وفل. نحن هون كمسيحيين خلونا نرجع نحب بعض لبعض، خلونا يكون فينا محبة المسيح، مش شخص مثل هيدا يخلي الناس المسيحيين يعلقوا بطريقة مش ظابطة ويؤذوا بعض أو يجرحوا بعض بالكلام. نطلب من الرب يسوع المسيح، منصلي لحتى يغفر لنا ويغفر له. كل واحد موجود في خطيئة يوقفوا عن حده كرمال ما يكفي هيدا الطريق. الشيء اللي صار مش معقول. في ناس بررت وفي ناس حكت اللي عنده، بس نحن كمسيحيين نرجع نحكي ونقول أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك. ما تنسوا، بدن يضللونا، بدن يشككونا. الرب يسوع المسيح حذرنا من كل شيء عم بيصير اليوم يا جماعة. كرمال هيك ما ندين حدا، ما نأذي حدا، كل واحد هو طريقه بيعرف. الشيء اللي صار مبينة مثل عين الشمس انه غلط. كرمال هيك منصلي للجميع ونطلب الغفران والمسامحة لإلنا ولإلن. بحبكن كتير، إن شاء الله ما تشوفوا غير كل الخير بحياتكن. صلوا دائما كرمال نستحق الخلاص والحياة الأبدية. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين. بحبكن.